السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي يا غاليين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتوا شايفين زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي، جاتلي شروة طماطم كده زي ما انتوا شايفين كبيرة. جبت الطماطم وقلت نعملها صلصة لرمضان عشان بيقولوا الطماطم هتغلى جدا. فجبتها كده زي ما انتوا شايفين وغسلتها كويس جدا وشلت الحتة اللي فوق والحتة اللي تحت وحطيتها في الحلة وحطيت لها كوباية مية. هنا الاضافات اللي انا ضفتها علشان طبعا الطماطم لونها اصفر جدا اليومين دول وقليل جدا لما بتكون حمرا. حطيت لها فلفل احمر، وحطيت لها كمان بنجر. يعني حطيت لها حوالي ربع بنجرايه. يعني على كل مثلا 7 كيلو او 8 كيلو تحطي نص بنجرايه. بس كده وسبتها على النار، على نار متوسطه لحد ما استوت خالص وبقت عامله زي العجينه زي ما انتوا شايفينها كده. ضربتها بالهاند بلندر وبعد كده صفيتها في الحله اللي انا هسوي فيها وبعد كده رجعتها على النار تاني. شايفين لونها يا بنات؟ تحفة تحفة تحفة. البنجر مديلها لون جميل جدا. وخصوصي ان احنا بقى عايزينها تكون صلصة تقيلة كده وكاملة الغذاء. فحاجة كده من الاخر، حاجة فاخر من الاخر. جربوها بجد هتعجبكم قوي. بس هنا خلاص انا كده صفيتها تماما من التفل وبتسيبيها على النار لغاية ما بتتقل. وبعد كده بتسيبيها تبرد خالص. بصوا اللون، لونها تحفة وسمكها تقيل جدا. عايزة اقولك ان معلقتين منها تعمل لك اكلة طبيخ، يعني تحمر لك الاكل جدا لان دي صلصه مركزه جدا. ركزي بقى في التفاصيل بتاعتها لان هي سهله جدا وطريقتها بسيطه. خليكي شاطره، اعملي كده وشيليهم لرمضان. الطماطم دلوقتي يعني رخيصه وفي متناول ايدينا. اعمليها وشيليهم وما تقربيلهمش خالص وسيبيهم في الفريزر. متهيألي ال 15 كيلو عملوا لي 16 كيس، يعملوا لي 16 اكله في رمضان. فجربيها بالطريقه بتاعتي هتعجبك جدا جدا. ويا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون استفدتي. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تدعميني بلايك وشير.